نعم ست، اني رسبت العام بالانجليزي. كسولي، عرفتك ما بيك خير، وهاي السنة الا ترسب. والله العظيم بس ارجع للبيت اليوم الا اخلي ابوي يدخلني خصوصي. يابا الله يخليك، اريد ادخل هاي السنة خصوصي، لان هاي ام الانجليزي يوميا ترزلني لان العام رسبت. ولك ابويا، هو انا منين لي وحتى ادخلك خصوصي؟ روح شوف هذا باليوتيوب ما ادري شو اسمه، مو ينشرون بيه، روح اقرا عليهم وهم ينجحونك. شو عليه يعني؟ احسن مدرس انجليزي بالعراق للثالث متوسط محمد النوفلي. خلي اشوف والله. طلاب، هاي درجات الشهر الاول، الذي اسمه يقول نعم. مصطفى جليل، انت مو راسب العام؟ منين جبت ال90 هالسنة؟ ست، غير وانا اشتريت الملزمه مال الاستاذ محمد النوفلي، وهم انا قمت اباوع محاضراته باليوتيوب، والله وكيلك ومحمد كفيلك الانجليزي صار عندي اسهل من الاسلامية. قل لك مصطفى، الله عليك، هذا الاستاذ محمد النوفلي وين يدرس؟ شنو باليوتيوب؟ انطينا قناته، ملزمته، خلي احنا ننجح. اي حبيبي، بسيطه، اذا تريدون تشوفون المحاضرات موجودة على قناته مال اليوتيوب، احسن شرح وافضل شرح، واذا تريدون تشترون الملزمه فموجوده بكل المكاتب اللي بهاي الصورة الاخيرة.